دايما بتسمع الكونتنت كرييشن والكوبي رايتنج وحاسس ان الاثنين شبه بعض ومش عارف تفرق بينهم. في الفيديو ده هعرفك ايه الفرق بين الكونتنت كرييتور والكوبي رايتر وايه الفرق بينهم. الكونتنت كرييشن بيطور افكار جديده ومختلفه وانتاج محتوى يناسب احتياجات الجمهور واهداف البراند. الكونتنت اديتنج بيتاكد من جوده المحتوى ويطلعه بصوره جذابه ومناسبه لكل البلاتفورم. والببلشنج يختار البلاتفورم المناسبه لنشر الكونتنت ويحدد افضل وقت لزياده الانجيجمنت. والاودينس انجيجمنت يرد على الكومنت، يجاوب على الاسئله ويبني علاقات قويه مع الفولور. وبالنسبه بقى للريسيرش اند ديفلوبمنت يواكب اي ابديت للكونتنت كرييشن، يدور على افكار جديده علشان يحقق هدف معين. اما الكوبي رايتر فده بقى حريف البيع، لان هدفه الاساسي هو تحفيز واقناع الجمهور انهم ياخدوا اكشن معين، زي انهم يشتركوا في خدمه معينه او يشتروا برودكت جديد. ومن اهم مهام الكوبي رايتر هو الرايتنج اد كوبي للاعلانات التلفزيونيه والاذاعيه والمطبوعه والديجيتال. والويب سايت كونتنت رايتنج صفحات المنتجات زي صفحات اللاندنج بيجز ومحتوى البلوجز. اما الكرييتنج انجيجنج سوشيال ميديا بوست عشان يعلي الاويرنس للبراند ويزود التفاعل مع الجمهور عشان يفهم سلوك المستهلك ويوجهه ناحيه شراء البرودكت. واخر حاجه ابلاينج سي تي اي تكنيكس لتحفيز الجمهور على التفاعل او يعملوا اكشن معين. لو شايف نفسك في مجال منهم ومش عارف تبدا ازاي او تختار ايه، احنا في كرييتيف اكاديمي بنقدم لك كورس الكونتنت ماركتنج هتتعلم فيه الكوبي رايتنج والكونتنت كرييشن. كلمنا وهنقول لك تبدا ازاي.